كنا نحكيو على المستير وعلى المركز اللي يستقبل في الحالات الخطيرة في المستير والمجهود اللي قاعدين يقوموا به الأطباء لميا والناس بس شكون ضيفتنا الأربعة وربع. قبلها باش نحكيو على الاقتصاد الاجتماعي التضامني. شنو هو الاقتصاد الاجتماعي التضامني وشنو بالضبط المساهمة متاعه في الاقتصاد بصفة عامة؟ نحكيو فيه في بوان جمعيتي. بوان جمعيتي، شمس فيلم جمعيتي بالاشتراك مع الاتحاد الأوروبي يقدموا لكم بوان جمعيتي. سعيد باستقبال لبنى السعيد يعني ائتلاف تونس سوليدير. لبنى مرحبا. عسلامة شاكر. انا نعرفك في برشا مجالات لبنى. بارك الله عليك. يعيشك برشا مجالات ما يصبوا في خانة واحدة اللي هي كل ما هو تجديد اجتماعي وابتكار اجتماعي. ممتاز. جيت اليوم معنا ائتلاف تونس سوليدير، نعرفك في الشانتي، نعرفك في برشا بلايص اخرين. تونس سوليدير شنو الائتلاف هذا؟ شنو يعمل بالضبط؟ شنو مهمته؟ باهي تونس سوليدير هو ائتلاف تكون من مجموعة من الفاعلين والفاعلات في مجال الاقتصاد الاجتماعي والتضامني اللي مش اليوم بركة بداوا يخدموا، اللي يخدموا عندهم سنين وقاموا بعديد المبادرات، يخدموا سور تيران ديما موجودين حاضرين. ولكن اليوم على الأزمة اللي نشوفوا فيها البلاد محتاجة أنه زادة نوريوا هالخدمة هذه ونتعداو بها لمرحلة أخرى، مرحلة التشريع وما بعد التشريع واللي هو زادة مرحلة مهمة. قبل ما نتعداو التشريع، ثم شكون يسمع الكلمه نتاع الاقتصاد الاجتماعي التضامني ما يفهمهاش شنو بالضبط، ما يفرقهاش بين ممكن مصطلحات اخرى. شو معناه الاقتصاد الاجتماعي التضامني للناس اللي ممكن تحب تبسط اكثر المصطلح؟ هو باش نجاوبك مانيش باش نجاوبك شاكر خاطر فما انتي تسكيف اما ميسالش. نرجع حتى البيان اللي هبطوه باش نرجع لبرشا التفاصيل. باش نجاوبك علاش خاطر اليوم احنا في الائتلاف هذايا تلمينا بغض النظر على مفهوم كل واحد منا وإلا تطبيقاته للاقتصاد الاجتماعي والتضامني. الحاجة اللي لمتنا هو أنه الناس هذوما الكل لي زاكتور هذوما الكل يخدموا للصالح العام، عندهم مبدأ أنه يكونوا فاعلين اقتصاديين ولكن باعتبار المشاكل الاجتماعية الثقافية البيئية اللي موجودة في تونس اليوم. هذايا القاسم المشترك، وكل واحد فينا يمكن من اللي بدينا نحكي على الاقتصاد الاجتماعي التضامني في تونس يمكن عنده لي ريفيرونس نتاعو وعنده الحاجات اللي يستند ليها باش يعرف هالاقتصاد الاجتماعي التضامني. بالنسبة لنا في الائتلاف هذايا تونس سوليدير المبدأ هو خدمة الصالح العام وتقديم يعني الجانب الاجتماعي، هذا متفق فيه، بأدوات اقتصادية. نجيو للإجابة تاع الاقتصاد الاجتماعي التضامني بالأساس شنو هو؟ بالأساس هو فعل اقتصادي، هذا المفهوم يلزم تكون une activité économique فيها ربح، فيها معناتها فيها روندمون يعني انتاج وما فيهاش معناتها تكديس الارباح على حساب المبدا الاقتصادي. يعني الجوهر العمل الاقتصادي هذا الاجتماعي انه يحل مشكله اجتماعيه أو بيئية أو ثقافية أو متاع كاتيجوري أو فئة معينة من المجتمع، كما الناس اللي متعرضين للفيولانس، كما الناس اللي عندهم إعاقات، كما اللي هم. هذا مش تعريف معناها كل نشاط اقتصادي، يعني كل نشاط اقتصادي بالأساس أولا هو يساهم في خلق مشكلة الفئة، خلق حل الفئة من الفئات. الاقتصاد بمفهومه مانيش انا يعني اليوم باش نفسر الاقتصاد بعيدا عن التفسيرات والديفينيسيون. العمل الاقتصادي الكلاسيكي هو عمل مبدأه الانتاجيه والربح والمردوديه، وينجم يكون يخلق حتى حاجات ما نستحقوهاش، يعني حاجات ما تكونش ان ريبونس ريال ان بروبليم موجود، ان بوزوان موجود. دونك هذايا الفرق. والفرق الكبير انه يعني مؤسسات الاقتصاد الاجتماعي والتضامني على اختلافاتها تنجم تكون يعني متنوعه، تنجم تكون حتى كاملا غير ربحيه بالاساس، يعني كما الجمعيات ينجم يكون مشروع اقتصادي اجتماعي تضامني غير ربحي بالاساس. الجمعيات من علاش معمول اكيد انه باش يجيب حل للمشاكل اللي نعيشوا فيها، وهذايا حتى يلقى حل لروحه. ما كيفاش باش يلقى حل لروحه اذا كان هو والفئه اللي يمثلها. يعني اليوم اذا كان نلقاو جمعيات تخدم على ذوي الاحتياجات الخصوصيه ولا حاملي الاعاقه، لانه فما هيك المشكل هذاك، والفئه هذيك يلزمها سواء هي تتنظم في اطار جمعيه ولا في اطار مشروع باش تجيب حلول للروحه، سواء ناس معتقدين في هاي الفئه هذيا وانها تنجم تكون خالقه للفعل الاقتصادي، عندهم فيهم الثقه، يقوموا لهم بديزينيسياتيف يجيبوا لهم حلول. انتم اليوم في تونس سوليدير الفكره عندكم انه وهذا حتى معنا في البيان اللي هبطوه اليوم،
دعيتوا انه هات نعترفوا بالاقتصاد الاجتماعي والتضامني. شكون نعترفوا؟ تحكي الحكومه اليوم كدوله اليوم ماناش معترفين به رغم انه ثم مشاريع هو موجودة. مسألة الاعتراف يعني تنجم تكون مع تنجموا كما في برشا مجالات وانت تعرف شكل انه نعملوا قانون نقولوا سي بون الامور تحلت الوغ كو اليوم احنا وجهنا on peut pas changer une société avec un décret. اول حاجه اليوم وجهنا رساله للرؤوس الثلاثه للدوله، يعني الرساله موجهه. عجبتني الرؤوس الثلاثه. قيس سعيد قال فما رئيس واحد راه يعني او توكا اليوم موجهه للسلطات الثلاثه على القليله، السلطه التنفيذيه براسيها والسلطه التشريعيه. ورساله موجهه نون سولمون للاعتراف، خاطر كيما نعرفوا الكل ونحيي بالحق باسمي وباسم الناس اللي منخرطه في الائتلاف هذا الكل في تونس. 106 وقعوا على هذا اكيد 106 وقعوا وبرشا يحبوا يوقعوا ومازال مفتوح التوقيع، وتنجموا تنضموا وتنخرطوا في الانيشيتيف هذه. نوجهوا التحيه للناس اللي خدمت قبلنا، خاطر ما جاش من فراغ. برشا يعني الاطار التشريعي اللي وصلنا له اليوم عندنا مشروع قانون موجود في المجلس، ولكن مازال بارك في المجلس. مازال الكلمه الاصح بارك في المجلس. اما كي تقول لي انت لبنى سعيدي نعترفوا بالاقتصاد الاجتماعي والتضامني، ما معنى الاعتراف؟ الاعتراف هو اول حاجه اطار قانوني، تسريع التشريع القانوني اللي خلق الاطار العمل اللي حتى حد ما نجم اليوم معناتها يشكك فيه. هذا اول حاجه. ثاني حاجه لانه التشريع عندنا احنا ونعرفوه بالتجربه ما هو الا محطه اولى، إلا محطة أولى للخدمة. اليوم احنا نواجهوا زاد نداءنا رئيس الجمهورية سيد قيس سعيد باش يكون يعني باش يتبنى المشروع هذا على أساس وجهة اقتصادية جديدة للبلاد. يعني اليوم إذا كان عندك رئيس دولة يعطي يعني يعدل البوصلة على النوع هذا من الاقتصاد اللي هو عنده نفس الأهداف متاع الدولة التونسية اليوم، متاع الحكومة التونسية، حل المشاكل الاقتصادية وشفناها اليوم سور تيران. وقت اللي ما عادش فما يعني الناس الكل ما تنجمش تخدم، الجمعيات هي سور تيران. نحن مشكلة موارد في تونس هما اللي موجودين. مشكلة موارد، مش مشكلة تشكل اقتصاد في حد ذاته. اعتقد مانيش ممكن مشكله موارد، خاطر الموارد بالعكس موجوده، وليزاكتور هذوما قاعدين يخدموا اليوم مدعومين يا اما بفعلهم الاقتصادي، خاطر نجم تكون مؤسسات منتجه وتربح، ولكن الهدف نتاعها اجتماعي، ومدعومين زاد بالبايور دو فون، ومدعومين برشا يما قداش باش يعيش الاقتصاد الاجتماعي والتضامني؟ هل هو اقتصاد تنافسي اليوم؟ الغايه خاطر مرتكز على لي بايور دو فون كما كنت تقول، مرتكز على معناها ماهوش شكل الاقتصاد اللي اليوم ينجم يكون موجود في السوق ونعيش محمد نجم تشارك في الحوار. هل اليوم ينجم يكون البديل؟ تعتبروه ينجم يكون البديل؟ ما نحموش في فكره بديل. يظهر لي ما نعرفش، يمكن باش نحكي باسم تو خاطر الاسئله يمكن ما تعرضنيش لكل شيء، ولكن نعرفوا اللي لي زاكتور اللي معانا ما نراوهش كبديل، نراوه كعنصر اقتصادي، كسيكتور قايم بذاته، لا هو باش يلغي الاقتصاد الكلاسيكي العادي، لانه هذا معناتها حلمه ماهيش ما لازمناش نتخيلوها، لانه الاقتصاد عنده لا يعني اليوم المؤسسات الاقتصاديه العاديه هي تشغل في ناس، هي تخلق في الثروه. يعني احنا مش حلمه انهم يتنحاو، لازم يقعدوا موجودين. اكزاكتومون. ليكزامبل فرنسا احنا اليوم نحبوا انه الاقتصاد الاجتماعي التضامني يكون عنده وجود فعلي تشريعي، ولكن زاد فعلي على التيران، يكون عنده التنظيمات اللي والا من بعد توسكي معناتها كيفاش نقولوا النصوص التنفيذيه نتاعو تتخلق انه يكون معترف به، انه يكون على الطاوله في الحوارات اللي تهم البلاد، كيما نستدعاو يعني لي بارتنير سوسيو في حوارات وطنيه، نستدعاو السيكتور هذا باش يكون فاعل ويكون حاضر بافكاره بالناس اللي تخدم فيه. صحيح اليوم يمكن اللي ناقصنا هو لي ستاتيستيك، والا نعرف تحب تموت برشا على الشيف والارقام، ولكن اليوم نعرفوا اللي عندنا 20,000 جمعيه، عندنا دي اس ام اس، عندنا دي جي دي ا 250 اس ام اس معترف بهم دو باز، عندنا لي جروبمون دو ديفلوبمون اغريكول اللي هذوما ينخرطوا بطبيعتهم ومبادئهم باللي فالور اللي يحملوهم فيها المنظومه هذه، ولكن يلزمنا نخدموا على انهم يكونوا اكثر فيزيبل، وهذا حاطينه احنا في لي جروب دو ترافاي نتاعنا باش نعطيوك انت شكل المعلومه غدوه باش كي تحب تحكي على الاقتصاد الاجتماعي التضامني تقول هاو قداش يشغل، هاو قداش ينتج، وهذايا من لي شونتي جوستومون قداش يشغل. نسبة التشغيل اليوم ما زلتوا قاعدين تخدموا الموضوع هذا؟ ما نجموش نخدموا حدنا عليه، لانه سي ان سيكتور كيفاش نقولوا متفرع
اكلاتي، ماهوش ملموم في ستاتيو واحد والا. وهذا اللي نحبوا نخدموا عليه، ويلزمنا جميع الوزارات، خاطر النداءات لازمني نرجع لها بالكدا باش نوضح شنو طالبين. قبل السؤال محمد، النداء اللي وجهتوه والبيان اللي هبطوه اللي فيه 106 من الموقعين، من 10 الموقعين شكون بالضبط الساعه؟ يعني بمختلف لا معاك اسمائهم. وانا نعمل روحي ما في باليش مش اللي يسمعني يعرف انا جزي سونزي نعمل روحي في بالي. شفت البيان لكن شكون وقع فيه، من شكون الاطراف الموقعه، وايضا في نفس الوقت شنو المطالب اليوم تاع هذا البيان؟ الموقعين والموقعات هما ساعة باش نكون واضحين معناتها التوقيع يعني في صيغته الحالية للرسالات اللي وجهت رمزية يعني، واللي باش تقولوا هنا موجودين صحيت باش معناتها نكونوا فيزيبل في الواجهة ونبداو هل يعني هو حجر الأساس للي باع، وزادة اللي هو يعترف بالمجهودات السابقة الكل من 2012 وانت جاي. دونك الناس اللي خدمت الكل من جمعيات، من لو جي تي تي، من حتى ثم وزارات كانت موجوده ما عادش موجوده، يعني صارت خدمه واحنا نحبوا نواصلوا نبنيوا عليها. الموقعين هما جمعيات، هما منظمات، هما دي جروب، يعني حتى انفورميل، الناس اللي تخدم في الاقتصاد الاجتماعي التضامني وماهيش ما عندهاش ستركتور واضحه، هما اشخاص زاده يتبناوها المبدا هذه، يخدموا سواء على الايكولوجي، سواء على الناس اللي متعرضين للعنف. يعني هي نوعيه معناتها متعدده الاوجه للمشاكل اللي تعيشها تونس اليوم. يعني كان تدخل في لي باج ولي باج فيسبوك ولي سيت ويب تاع الورقه هذيك تو تشوف معناتها قوة الفعل الاجتماعي اللي قاعد يصير واللي يظهر أكثر في الأزمة اللي نعيشوها حاليا مع كوفيد 19. ظهر في أزمة كوفيد 19 ونذكروا زاد كيف ظهر في موضوع جمنة. كانت تتفكر زاد مسألة قضية جمنة حطت في الواجهة موضوع الاقتصاد الاجتماعي التضامني. واحنا اليوم ما عادش نحبوا الظهور هذا يكون اوكازيونيل ولا يجي موسمي ولا يجي مع حاجة يحكيوا عليها الميديا. نحبوا يكون العنصر الاقتصادي الاجتماعي عنصر مواطني حاضر موجود في كل النقاشات اللي تهم البلاد، خاطر هذوما فينا المعرم توانسه كيفنا وكيفكم تهمهم مصلحه البلاد ويحبوا يقدموا ويحبوا يكونوا فيزيبل ويكونوا فاعلين. هذا المطلب معناتها. به انا عندي سؤال، انا بالرغم من العباد اللي مع الانتربرونيا سوسيال على الاخر وحبيت نخدم عليها على الاخر، اما ديما فما مشكل في تونس عندنا يا اما بينيفول يا اما انتربرونور. احنا قلنا باش نحطوا حاجه بيناتهم، هو الانتربرونور سوسيال راهو باش يربح فلوس لكن زاد في نفس الوقت مش يعمل شانجمون. الفكره هو يقول لك اوكي اعمل انتربريز على روحك، اعمل شركه واربح الفلوس واعمل الامباكت اللي تحب عليه. والا اذا كنت تحب تعمل يعني تعاون العباد ولا تحب تحل مشكل، حل جمعيه على روحك وما يهمكش في ربح الفلوس. احنا قلنا لهم لا، الشركه هذه لازمها تمشي وعندها مصاريف كل شيء، دونك نحبوا استاتيو. هنا المشكل يا هل ترى انت ككوليكتيف طلباتكم اسكو احنا اعطيونا ستاتيو نتاع الشركه، حطوا لنا لابيل خاص انه راهو احنا تاخذوا ان كونسيديراسيون اللي احنا قاعدين نعملوا ونمسوا في حاجات سور تيران، دونك اعطيونا اكا التسهيلات المعينه. هذا اللي نعرفوا اخر ابديت عندي. هذا السؤال محمد؟ لا هذا اخر ابديت عندي. فهمتوا محمد، خاطر زاد يعوم في بحر المعمعة هذه شويه. بالضبط، هذا اخر ابديت. اسكو ما زلتوا تطالبوا انه اوكي خليونا شركه واعطيونا لابيل صغيرون انه راهو باش تعطيونا بعض التسهيلات؟ محمد مش هذا هو بالضبط، لانه ما نعرفش كان عندكم يمكن فكره على مشروع القانون، قانون الاقتصاد الاجتماعي والتضامني، هو اشمل من هكا. يعني هو يضم كل لي فورم دو ستاتيو، نوعيه معناتها لي ستاتيو اللي موجودين واللي مش بالستاتيو ينخرطوا في الاقتصاد الاجتماعي والتضامن قدر ما هو باللي فالور اللي يحملوهم بالهدف الاجتماعي الاول، بالاكتيفيتي، بالنوعيه الاكتيفيتي، بالسيبل نتاعهم، شكون البوبولاسيون سيبل نتاعهم، شكون يستهدفوا الفئه اللي يخدموا عليها. وشنو المشكل اللي باش يحلوا؟ وهذا لا ينفي وجود زاده في وسط لو ميم بروجي دو لوا في نفس مشروع القانون انه فما لونتربريز سوسيال دونك موجوده، ولكن ماهيش هي الوحيده. ويعني اليوم التشريع هذا إذا كان نعديه على المجلس وإحنا نطالبوا رئاسة المجلس والمجلس وكل الكتل إنه نسرعوا في يعني تعدية هالمشروع القانون على يعني جلسة التصويت، ولكن نحبوهم ونطلبوا منهم ونطالبوهم إنهم يشاركوا أكبر عدد ممكن وأوسع ممثلين وممثلات عن هذا القطاع، لأنه صحيح يعطيهم الصحة معناتها صاروا دي كوميسيون، ولكن تشريك الناس اللي تخدم في التيران من أولوية الأولويات. راهو فما تعديلات يمكن ماهيش كبيرة ماهيش عظيمة، معناتها تعديلات اللي باش تخلي كما قلت أنت معناتها الناس الكل تلقى روحها
على اساس نفس المبادئ تلقى روحها في هالمشروع هذايا، وان شاء الله هذايا اللي نطلبوه من مجلس النواب. واضح. لبنى سعيد السعيد كنت باستقبالك. تحب إضافة صغيرة لرئاسة الحكومة، لمؤسسة رئاسة الحكومة، نوجه نداء إنه تتخلق من تاسك فورس ملتي يعني سيكتوريال، لأنه اليوم نحبوا نكونوا معاهم على طاولة الحوار والعمل، على خاطر القانون التشريع هذاك هدف، ولكن ماهوش هو الهدف في حد ذاته، سي با اوبجيكتيف ان سوا. اليوم يلزمنا بعد ما يتعدى التشريع يلزمنا نخلقوا خطة عمل، une stratégie nationale للاقتصاد الاجتماعي والتضامني تكون فيها حول الطاولة جميع الوزارات القطاعية الممثلة، لأنه تهم برشا قطاعات، من الفلاحة للتنمية والتعاون الدولي اللي هما منخرطين، يعني المرأة والأسرة ومع جميع الوزارات، وتكون شابوتي والا تحت رعايه رئيس الحكومه سيليس فخفاخ. هذا مطلب اساسي لينا باش نجموا وصل المطلب ان شاء الله. شكرا لبنى سعيد على ائتلاف تونس سوليدار، يعطيك الصحه. شكرا طيبه. راجعين بعد اخبار الاربعه ودرج ماساه جارديان. عبد الباقي بن مسعود يحكي لكم الحكايه، ونحكيوا الاربعه واربعه على مجهودات يقوموا بهم ايضا الاطباء في المسير. نمشيو وحده معالجه الحالات الخطيره للكورونا. لميا والناس بس ضيفتنا الأربعة وربع. بوان جمعيتي. شمس فم جمعيتي بالاشتراك مع الاتحاد الأوروبي قدموا لكم بوان جمعيتي.